الو، دخيل هالصوت يا ابني، كيفك حبيبي؟ ارناف منيح؟ سكتي كوشي. بس انا قلدت صوت عمتي كتير منيح. هلا هاد ما حدا بيقدر يضحك عليه لو شو ما صار لك. شو عنده أدنان ولا آلة لكشف الكذب؟ يعني وأخيرا أعطيتيني إياها، بس أكيد أنا رح أعاقبك على هذا التأخير. إذا بدك تراضيني لا عاد تنادي لي أرناف أبدا. شو؟ شو بتحب نادي لك يعني، يا غبي ولا يا أجدب؟ نادي لي حبيبي. شو؟ حبيبي. أرناف أنا حبيبي. ليش عم تضحكوا؟ كوشي طالعة كتير حلوة، عن جد بتاخدي العقل. يعني مشان هيك في علامات سوداء على وشك ليحموكي. على فكرة أنت كتير لئيم أرناف.